هذا رمضان قبل ما يخلص شكروا بعضاكم. انتي روحي لراجلك قولي له شكرا ويعطيك الصحة وبارك الله فيك، parce que على بالنا كاع باللي الدنيا غلات والحالة صعيبة وشفتيه بلي طاح وناض، وبالك تشوفيه من داك مهموم وقلبه معمر، ومن داك يتنرفا ومن داك يتقلق كي يكون الجيب فارغ. سبحان الله، هذا واقع عايشين ومعاش، يعني تصبه يتقلق ويتنرفا. احسني العون، والانسان يواسي من حقه شوية ويعرف باللي كل حاله صعيبة والدنيا واعرة والشي قليل، وشفتيه دار ما يبي باش يفرحكم ويوفر كلش، ورمضان صعيب ومخروج وما يخلاش، والحمد لله وجوزتوه ومازالكو كيف كيف ملمومين مطمومين في دار. الشكريه وقولي له الله يخليك تاج فوق راسنا، ان شاء الله يعطيك صحيحتك ويخليك لينا ويعيشك. كاش كيما الانسان يحافظ على دارو.